صباح الخير البنات، صباح النور. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير وفي خير الخير يا رب. لاباس عليكم صديقاتي، ان شاء الله نسمع عليكم كان الاخبار الطيبة والاخبار المزيانه يا رب. البنات هذا normalement يهبط امس، اما الله غالب ما كتبش، تعبه والكل ما نجمتش نصب له الصوت. الحمد لله والشكر لله، ما نجيكمش direct بالطاقة السلبية. الحمد لله بالحق صباح تعبه امس ما نجمتش نصب له الصوت، وكي يبدا صوتي تعب انا كي نتعب البنات والكل يظهر على صوتي يولي في حاله. المهم ما حبيتش نهبطه لكم امس، ان شاء الله يا ربي يكتب ويهبط اليوم. ان شاء الله جمعه مباركة علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية الكل يا ربي. ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالخير والصحة والستر وراحة البال الشهر الفضيل هذا، وربي يكملوا على خير. ربي ان شاء الله يا ربي نكونوا من صيامه ومن قيامه. كهو نبداو فيديونا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بديت لكم بالخبز البنات. الفيديو هذا للأمانة على مرتين، الخبز النهار اللي قبل هذايا الفيديو متاع ليلة النص، والخبز متاع الليلة اللي من قبله. المهم حاسيلو هاو اليوم باش كتبوا والكل. والله البنات من الجري ومن الجري نهار ليلة النص لا صورت بال détail، معناها عملت كسكسي، عملت هذا الخبز البنات. شوفوا بسم الله وما شاء الله. الساعة نكمل لكم على الخبز جاني بسم الله وما شاء الله. المرة هذه حاسين المرة اللي فاتت ماكم شفتوا ناقص ملح جاني، حاشا نعمة ربي مش ناجحة في الوصفة، ما جتنيش ناجحة. المرة هذه كما تشوفوا بسم الله وما شاء الله راهو بنين بنين. صغاري قالوا لي ماما عود كل يوم طيب لنا منه، قلت لهم وليداتي والله الواحد تهد في رمضان من وقفين الكوجينة برشا برشا. الحمد لله والشكر لله على كل حال وكهو. المهم شوفوا بسم الله وما شاء الله جا بنين بنين، وراو لقوه أبن وأزين من الوجه. المهم الحمد لله والشكر لله. لهنا تعديت باش الشوربة presque كل يوم نركبها معاكم. هاني حاسيلو نركب الشوربة، حطيت الحمص غادي يطيب متاع الكسكسي. لهنا باش نفوح اللحم الكل متاع الكسكسي في الشقاله، ومن بعد هاكم معايا ما تزبيوش الفيديو، فيديو مزيان ان شاء الله تستفادوا منه. هذاك هو ليلة راس العام، ليلة النص، قلت ليلة راس العام. presque التوانسة الكل طيب كسكسي، نتصور ما فماش دار ما فيهاش كسكسي ليلة النص. حاسي طيب ليلتها راجلي مروح ليلة النص، روح راجلي والله نجري يا البنات جري، وهو يحب اللازانيا، معناها في عوض باش نعمل طاجين وليت عملت لازانيا، عملت شوربة وعملت كسكسي، عملت بريك وسلطة خضراء. والحمد لله يا ربي، ربي يديمها نعمه ويحفظها من الزوال. لهنا باش نقلي قرينات فلفل، لهنا الساعة باش نفوح اللحم، حطيت الطنجرة الزيت يسخن وباش نفوح اللحم. و même temps هاني جري جري البنات، انا مسرعة في الفيديو اما حتى انا راني نجري جري. الحمد لله والشكر لله وكهو. نشد فيها برشا وقت انا البنات، ما نعرفش علاش من ما 3 نخرج منها كانت 8 متاع الليل كل يوم. هذاك هو حاسيل. لهنا البنات فوحت اللحم غادي باش نفوحوا في الشقاله هذيك الكل مع بعضه. فوحت بصل حشاكم، طماطم، فلفل احمر، تابل وكرويه، فلفل اكحل وشوية كركم، وباش نعمل فيه عود القرنفل، وباش نعمل فيه شوية قرفه. المهم جا بسم الله وما شاء الله بالحق جا بنين بنين. صغاري مش متعودين وياكلوه الكسكسي، وراني ما نطيبوش جملة، نطيبو presque مرة ياكلوه لي فرفوشه، اما كسكسي ما ياكلوش. حاسيلو نبقى والله مرة على مرة بالشهرين كان كي يروح راجلي باش نطيبو. المهم فوحت كما قلت لكم اللحم، تعديت لهنا باش نقلي كقرينات الفلفل. حاسيلو ما عملتوش بالبطاطا المرة دي، تزربت والكل. عملت فلفل، قليت له فلفل وعملت حمص وعملت زبيب كهو وعظم. حاسيلو تو تشوفوا في اخر الفيديو كيفاش. والله البنات كما قلت لكم تزربت باش نصور الصحن من قريب، لا صورتها، صورت كان الطاولة من بعيد وكهو. المهم حطيت كي قرون الفلفل باش نقليهم، ولهنا هاني نفوح في اللحم كما قلت لكم. فوحته فاحنا presque توانسة الكل ما يختلفش، ممكن حاجة بسيطة وكهو في الكسكسي. وانا هذا الحق متاع ربي، اخواتي يعملوا هكا، امي تعملوا هكا، ويجي بنين. خاصة عندي اختي عندها كسكسي بسم الله وما شاء الله على وخيتي، كسكسيها بنين بنين presque. هما الكل اخواتي الحق يتغشوش عليا الكل اخواتي بالحق، والله ما غير غشه، ما شاء الله عليهم، هم الكل ماكلتهم بنينه، عندهم نفس في الماكلة بسم الله وما شاء الله. اما اختي هذه عندها كسكسي بنين بنين على الاخر. حاسيلو لهنا كيما قلت لكم هاني باش نحط طماطم باش نعمل رطل. انا البنات عملت رطل خاطر كيما قلت لكم متخوفه من صغاري متعودين ما ياكلوش، ويا اخي خاصة ولدي صغير بسم الله وما شاء الله كلام منه بالباهي بالباهي، وكليت انا وراجلي بالباهي، وولدي الكبير وبنتي كلوا شوية شوية. المهم صحة وبالشفاء ليهم، ووديتكم انتم ومشاهيدكم ان شاء الله قسمكم في الجنة. لهنا الطماطم هذية والله تخوفت منها البنات، في بالي قلت تو تجي خايبة، يا اخي جت متاع ليبيا هذه جايبها لي راجلي باهية جت ما شاء الله. اما هما رطولة، اما والله ما شاء الله حمرا ومش نشم فيها في بالي قارصة، يا اخي ماهيش قارصة، باهية فاوحة معناها presque كي طماطمنا نحن، اما احمر هذه حمراء. المهم حطيت منها، حليت هيك الحكة الصغيرونة هذيك، لقيت الطماطم اللي عندي سيكام ناقصة، وليت هاني البنات كيفاش في العادة أنا البنات راني نغلي الماء ونحطو طول مفوح هكاكا، ونحط ماء سخون، نحط الطنجرة تسخن بالماء ونفوح اللحم هكاكا ونحطو. المرة ذي نسيت وتمهمشت كيما قلت لكم، قليت الفلفل وحطيته طول هكاكا، أما في العادة راني نحطو في الماء، إذا فوحته هكاكا نزيد نصب عليه الزيت ونحطه في الماء يطيب. أما المرة ذي تي الحمد لله وكهو، أما جابنين، المهم جابنين وكهو، مش الفايدة في ال résultat كيفاش، والله جابنين على الاخر يا البنات. نودو خياتي ومن شهيكم. حطيت 5 تريفات لحم بحكم ليلة نص والكل يلزم quantité باهية. هذيك الشوربة هذاك الحمص يطيب على روحه كهو. وباش نعمل كيما قلت لكم سليطة الفلفل ما حطيتوش من الاول، خاطر كي نحطه في الماء في العادة كي نحطه في الماء اللحم والفاحه الكل والكل يبدا مفوح نحط الفلفل، فميكا ما حطيتوش قلت تحرقليش من الاول في الزيت يجي مر، لين قليته بالباهي الطماطم قليتها بالباهي وكل حسيلو اللحم والفاح هذاك الكل والبصل حاشاكم الكل قليته بالباهي. من بعد زدت هاكم شفتوني حطيت الفلفل احمر، من بعد سخنت الماء على الغاز رغم عندي سخون من السباله، ما قالوا ماهوش صحي من السباله. المهم سخنت على الغاز وصبيت لهنا الشوربة متاعي غلت والكل. انا ما نحطهاش من الاول البنات، فما شكون هو كل واحد وطريقته، كل واحد حر كيفاش يطيب، وكل واحد لاني نعلم في العباد انا كل واحد حر كيفاش الطريقة اللي يطيب بها. اما نحكي لكم على انا راني الشوربة كان كي تغلي باش يغلي اللحم شوية باش نرمي لها الشوربة، وهي معناها نخليها في عقلها، نقص لها الغاز ونخليها تطيب بالساعتين مرات. لهنا تعديت قلت لكم حطيت رطل كسكسي، حطيت عليه شوية فلفل اكحل، شوية ملح، وشوية زيت وعواد قرنفل وشوية كرك نفخت، وشوية بالماء السخون خليته presque معرفش 4 دراج 4 ساعة لين وحليته بالباهي. وهاني توا حطيته في الكسكاس يفور. هاني قلت لكم البنات راني الناس الكل نعرف بسم الله وما شاء الله، نحنا تطيبنا ما شاء الله، الناس الكل نعرفوا نطيبوا، الناس الكل ماكلتنا بنينة. اما هانو juste نشارك فيكم في دبارتي وكهو. البنات اللي وصلت لل partie هذه من الفيديو فضلا وليس امرا ما تنسانيش حبيباتي، ما تنسونيش في ال like وال commentaire فضلا وليس امرا، وربي يجازيكم كل خير. واللي مش مشتركة في القناة فضلا وليس امرا تشترك في القناة، تفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد، باش كل ما نهبط فيديو توصلها notification هذيك اللي انا هبطت فيديو. وربي يفضلكم ليا الناس الكل. القناة رقدت رقدة ماهيش عادية الحمد لله، ما عادش نحب نحكي فيه الموضوع، ديما نقول لكم خليها على الله وكهو، وخليها على ربي كيما تجي. كان كاتبت لي فيها حاجة تو تجيب طبيعتها وكهو، الحمد لله والشكر لله. لهنا البنات عندي سكالوب باش نعمل به اللازانيا، غسلته بالباه، نفخته في في الماء والخل والقارص presque نص ساعة، ومن بعد غسلته بالباهي، جبته لهنا قصيته، هاني حطيته في ال hachoir، ربيته وباش نطيب به، باش نعمل بيه الصوص الحمراء متاع اللازانيا. اما للامانة البنات، اللازانيا متعوده تجي راجلي يموت عليها، متعوده تجي بنينه بنينه بنينه. المرة ذي يعني قلت لكم بالحق راني تمهمشت وزربني الوقت، جت بنينه وكلها مش كالعاده، ما حسيتهاش كالعاده، ما نعرفش شنو الحاجة الناقصة فيها. المهم الحمد لله والشكر لله. البنات راني صريحه، تجيني حاجة بنينه نقول لكم راهي جت بنينه بسم الله وما شاء الله، تجي حاجة كيكة وبرا راني نقول لكم هي والله مش خايبة للامانة، بنينه سخونة واول مرة بسم الله وما شاء الله. من بعد نعرفش حسيتها ال pâte، متعوده نعمل الورده تجيني بنينه على الاخر، المرة ذي عملت السنبله يظهر لي حسيتها مش كالعادة. المهم الحمد لله والشكر لله وكهو. غادي الصوص تطيب لهنا، الكسكسي يطيب فيه وريحه بسم الله يا البنات، والله بسم الله وما شاء الله جا فيه، جا بنين على الاخر، فاوح فاوح مش normal. هاني تجي حاجة بنينه نقول لكم، تجي حاجة كيكة وبرا نقول لكم. لهنا الصوص البيضة، الصوص يقول لي ولدي بالشمال مش بالجنوب. الصوص بالشمال تطيب كهو، وغادي الصوص الحمراء تطيب على روحها، الحمص يطيب كهو. انا باش نتعدى توا نعمل اللازانيا ونحطها في ال four. قلت لكم البنات الواحد بالحق الله المستعان، هاني يجري يجري الواحد وكهو، الحمد لله والشكر لله. هيا البنات قلت لكم السنبله عملت ال épis d'or، ما عملتش الورده، متعوده الورده والله تجيني بنينه، لمره ما المرة هذه جتني بنينه، مو مش كالعادة، متعوده تجي بنينه بنينه مش normal. حاسي شنو احوالكم انتم؟ اش عندكم جديد؟ اش عامل فيكم الصيام؟ واش عامله فيكم الكوجينه؟ ما الصيام ما يعمل حتى شيء. انا الصيام بالحق سنة الحمد لله يا ربي، والله لا تعبني جملة. الكوجينه هي اللي تعبتني يا البنات، تعبتني. متعوده بنتي الكبيرة ربي ينجحها بنيتي، وربي ان شاء الله يجعلها ينجح صغيراتي وصغيراتكم، يجعلهم من الاوائل الكل. متعودة هي الكوجينة بناتي، دوبش ما نشق فتري نهز كاستي ونمشي نرتاح، خاطر عشية كاملة نبدا في الكوجينة. السنة هي بحياة راسها في تونس تقرا على روحها، ربي ينجحها، ربي ينجح لكم ما عندكم، وينجح صغيراتنا الكل يا ربي. وامتحانات البنات اوف، نستنى وقتاش يوفى اليوم وغدوة، بالحق راسي مخي ما عادش فيه من العياط، برا حضر برا نهار الكل وانا نعيط يا ولادي، بروا حضروا بروا يهديكم ان شاء الله، ربي يهديهم ويهدي صغيراتكم وكهو. ربيت الموتزاريلا شوفوا البنات، ورغم والله شخشختها البنات، ما نعرفش شنو الحاجة الناقصة فيها، الله اعلم شنو حاسيلو، ما نعرفش. المهم هي ما جاتش كالعادة وكهو. كهو انا يعني نحط ديما طبقه sauce béchamel اللوطاني بالكل، من بعد نحط ال pâtes، من بعد نحط طبقة الصوص الحمراء، ومن بعد كيما تخي كلنا نعرفوا نطيبوها، شكون ما يعرفش يطيبها؟ تصور اللهم بنيات مبتدئات، ديما انا الحق متاع ربي، لكن البنيات اللي مازالوا مبتدئات مثل معرسين جدد صغار في العشرينات والكل، هانو الواحد تجيهم فكرة ويدخلوا ويشوفوا كهو. البنات توا نبداو عادة في حوسة العيد وفي حلو العيد وفي لبسة العيد، الله المستعان بالحق والله الله المستعان. شنو انتوما برنامجكم؟ اكتبوا لي البنات، باش تعملوا الحلو الاول ولا باش تاخذوا الدبش الاول؟ والله انا لتو لا عملت شيء ولا برمجت شيء، تيجي كل شيء بطبيعته، ربي قدرنا وربي قدرنا وكهو. اقترحوا عليا انتوما نعمل الحلو الاول ولا نشري الدبش، ولا الواحد يبدا حاير والله العظيم. ربي يعاوننا، ربي يعطينا بصحة البدن وكهو. لهنا كملتها البنات كما تشوفوا البلاتو متاع اللازانيا، قصيت صي ذاك البلاتو كبير الصغير، حطيته في ال four، وزدت عملت البلاتو الصغيرون هذاك، عملت بلاتو كبير وبلاتو صغير. لهنا تعديت باش نقص سلاطة خس وبسباس وطماطم كهو، واللازانيا قاعدة تطيب على روحها. الكسكسي presque حضر هو والشوربة، خاطر ركبتهم من 3 ل5 5 presque 5 وشوية حضر كل شيء. ولهنا كما قلت لكم هاني تعديت نقص سلاطة. وباش نعمل بريك ويا ناعما والحمد لله والشكر لله. وهي والله لو وصلها راجلي مسكين، وصل كانت 9 ليلتها، حسيلو سخنتلو تسخين خاطر وصل مؤخر، ما وصلش مع شقة الفطر. لأن نحيت من الجردة نحولي صغار كعباد قرص زعما باش نعمل citronnade، ما وصلنيش الوقت هيك. هو لهنا هاني تعديت باش نقلي البريك، عملت بصل حاشيكم ومعدنوس وتن وشوية كبار وعظم وجبن. وولدي وعندي ولدي الصغير يحبها تن وجبن وعظمة كهو، ولدي الاخر يحبها ما فيهاش كبار. المهم كل واحد وشهوته، كل واحد وبريكته كيفاش يحبها. ربي يقدرنا، ربي يعاوننا ان شاء الله، ربي يقدرنا باش نعملوا لهم اللي يحبوا الكل. البنات بربي نعاود لكم، المش مشتركة في القناة تتفعل زر الجرس وتشترك باش يوصلها كل جديد، وفضلا وليس امرا. وما تنسونيش فاك ال like وال commentaire متاعكم الحلو والمزيان كيفكم انتوما، وربي يفضلكم، ربي كل من قال كلمة طيبة ان شاء الله في ميزان حسنات وليه بالمثل. وان شاء الله يا ربي يفضلكم ليا الناس الكل وحبيباتي الناس الكل. بوسه كبيرة لطاطاتي بالحق ديما تكتب لي كلام مزيان، يعيشك ربي يبارك لك وربي يبارك لكم الكل. بالحق ربي يبارك لكم ان شاء الله في ميزان حسناتكم، كلامكم الحلو والمزيان ما تصوروش قداش يفرحني يا البنات والله، ويشجعني اللي انا باش نكمل في القناة والكل، رغم ال vues طايحة والسوايع باقيين ينقصوا، اما الحمد لله تو ان شاء الله بعد العيد تتفرهد. لهنا طاولتي حضرتها وكسكسي حطيت سحنين زينتو بالطريقة. قريب يوفى الفيديو البنات، نقول لكم بالسلامة وفي امان الله، ودمتم في حفظه ورعايته، بالسلامة وربي يفضلكم لي الناس الكل.